عسلامة ومرحبا بكم في قناة أخبار المشاهير، قناتنا جديدة على بركة الله مع تقوى. اليوم باش نحكيو على غريبة أو اعتبرها علاء الشابي وريهام بان علي بأنه غريبة كبرى، وهو السفر إلى فرنسا على طريق السيارة رفقة زوجته، وما اعتبره علاء الشابي حاجة غريبة برشا بعد أن قطع أكثر من 4000 كيلو عن طريق السيارة. déjà شاركوني هذه التجربة وحكيوا على المواطنين الموجودين في فرنسا وقت اللي شافوا علاء الشابي وريهام بن علية يتجولوا في قلب فرنسا بسيارة تحمل لوحة منجمية تونسية، وهذيك اللي أثار استغرابهم. وهو هوني حاب يبرتاجي التجربة هذه اللي هو عمل جولة حول العالم عن طريق السيارة، عنده توا ما يقارب الأسبوع وهو يتجول في كل يوم في بلاد، وهذاك اللي أثار استغراب المواطنين عند دخول إلى البلدان الأجنبية بسيارة منجمية تونسية. اليوم حاب يقول لكم انه ما فما حتى شيء مستحيل، اذا كان كنتوا كيف علاء الشابي عالميين وبفلوسكم بسياراتكم تنجموا تدوروا العالم بالكرهبة التونسية. هذا اللي حاب يوصله لكم علاء الشابي. ما تنسوش الدعم بالاشتراك و bye bye.